سلام بنات، مرحبا بكم عندي في ماشين. ان شاء الله تكونوا كاع ملاح وتكونوا كاع غايه. واليوم جبت لكم نوفا فيديو ان شاء الله تعجبكم، اللي هي غادي نبارطاجي معكم شا طيبت فور لو ديني تاع لي ريفيون تاع النوفل نو، العشاء راس السنه. افون دو كومونسي لا فيديو، باش افون ندخل الكوزينه، بغيت نتمنى لكم ان شاء الله هذا العام يدخل عليكم بالخير وبالصحه والهلا ان شاء الله. هذا ما كان اون باس على كويتين. دروك البنات غادي ندير لو بولي. غادي ندير هذا، ندير هاد الساشي، غنبيعو هادو لي ساشي ينباعو. سي دي فيهم لي زيبيس، فيهم لي زيرب دو بروفونس، دايوغ كاتبين لي زيرب دو بروفونس. غادي نديره اي ابري ندخله في الفور باش يطيب في غرده. هادي بور كات كويس، هاد لو ساشي لي زيرب بور كات كويس او بيان ان بولي اونتي. مي انا ما غاديش نديرها غير هي، غادي ندير دوطخ، نزيد الثوم، ندير الثوم ونزيد تاني شويه تاع دهان. اي اوسي شا غادي نزيد تاني شويه في الكحله، باسكو هادو ما يجوش حارين وانا نبغي صدق يجي لو غو تاع الحار شويه حاره. صدق غادي ندير هادو اي ابخي ندخلها في الفور طيب. لو طون جو بريبار لا سالاد، خاطر في غردها في الفور طيب بيان. لو طون جو بريبار لا سالاد اي جو بريبار ثاني صدق الدجاج. ما غاش ندير لو بولي وحده، غادي ندير معاه لو ري، غادي ندير لو ري صوتي. دوك نوريكم كي غادي نديره، دوك تشوفوا. جيسبر كو لا روسيت تعجبكم، et j'espère que le dîner aussi يعجبكم. هي سي بون لي في حليتها ووجدتها، هايلا ووجدت لو ساشي وها هو لي زيبيس اللي غادي نديرهم. غادي ندخل لو بولي، ومن بعد من ندخل لو بولي شنو غادي ندير هذوك لي زيبيس، ميلونجي بيان، صدق نخلط بيان، ومن بعد نزيد الماء ونبلع عليها. لو بروبليم سو كو دابيتود نبقى فيها اتاش هكا باش نبلع، مي ما بقيتش غادي نبلع وحدي وصاي. ندخلو الاول لو بولي، راني درت له لو بولي الملح ودرت له شويه تاع دهان، فوتت عليه شويه تاع دهان باش يجي شويه فيه الليدان. ندخل لو بولي هايلا، وندوك نزيد لي زيبيس نزيدهم. هاني زيبيس زدتهم لي زيبيس، ونزيد معاه الماء، صدير الماء نزيده ونخلط. الماء سي 4 كويار سوب تاع الماء، ومن بعد زيدها نزيد فوقه الثوم غادي نديره الداخل هكا. ونبدا نخلط. ها هو الثوم تاني هذا زيدها ونبدا نخلط. مي تخلطوا بشويه لي فيه باسكو البوصه الساشي صغير. وي نخلي هكا نخلط غايه ونخليه كيما هاك. ما عنديش لاطاج باسكو دابيتود يبيعوا معاه هكا باش تصيري، الوغ بما عنديش غادي نخليه غير هكا ونصدر نبلعه ونديره يطيب في الفور في غطاه هكا. لو بولي يطيب في غطاه ودوك نوريكم من يطيب. غادي نوريكم هذا لو ري اللي غادي نديره اكومباني مع لو بولي. اي ري عندك، انا كان عندي ري بسمتي فورتها ولا، وغادي نديره هنا فوته في الطنجره. غادي نفوته هنايا، ندير 2 كويار سوب تاع مارغرين، ودايره تاني توم، دايره تاني سكنجبير وشويه تاع جامبو تاع بولي، شويه ماشي بزاف باسكو جامبو يجي مالح تاع بولي ما تكتروش. ولي لا روسيت لي ريوسيت، صدق ديريها بنينه بزاف. انا
الروز بالزبيب ما كنتش ناكلها افون، جامي كليتها. ابخي وليت ناكل في لي ريستورون، زعما وليت شحال من ريستورون نروح يحطوه، وليت ناكله ولا يعجبني ميم في لي زوتيل. وقلت علاه من نسيش انا ثاني في داري، وليت نديره ولا يعجبني ويعجب راجلي، صدقوني نفضل من ندير يعجبهم. تقدري ديري الزبيب تقدري ما ديريش، صدق ماشي صدق سي زياده فاكولتاتيف، ماشي اوبليجي ديري. انا نديره باسكو يعجبني. وهاد لا فاصون تاع لو ري بلون صدق هكا يجي محطوط، يجي مع لو بولي، يجي مع فيوند هاشي، يجي مع بولي هاشي، يجي مع لي سكالوب دو بولي مع لا صوص بلونش كيما تفغي، باسكو هو ما يجي اكومباني مع اي لحم تاع اي تيب دو فيوند، يجي بنين. انا جوسكا ميتنون ناكلش، ما نديرش مع لا فيوند روج، صدق ما نديرش مع اللحم تاع الغنم ميتو، نديرها قطريه مع لو بولي ويعجبني، ça donne un bon goût. وهذا ما كان. كاينه حاجه اللي في انايا صدق من طيبه، ما نطيبهش بزاف، ما نبغيش نشرب طايب حتى اللي يتعجن، صدق نبغي هكا يكون شاد روحه. كاين اللي يبغي طايب بزاف، انا ما نبغيش طايب بزاف الروز، نبغيه يكون شاد روحه. وكل واحد صدق في كيما لي بات و لو ري هادو، صدق كل واحد كيبغي، كاين يبغي فريمون طايب وكاين ما يبغيش طايب بزاف، ماشي طايب مي جوست صدق انا نبغيه جوست. ابخي كل واحد كيبغيه. صاي هنايا غادي نزيد له الزبيب صاي نفوته في هذاك الدهان، نشرب بيان هذاك الدهان تاعه. دونك غادي نفوته نزيد له الزبيب وصاي، ونحط البولي صاي. درنا هاد طيبت كان طايب الروز، فوته هوا مع الزبيبيتو مي جا سي بون قريب يطيب، صدي غادي نحط كلشي كيما نقولوا كلشي سخون. ولا سالاد صاي راها واجده صدي باش نتعشوا. وهذا مكان. وهذه لا روسيت سي سامبل و سي سامبل و رابيد، صدق تقدري ديريها على ديرنيير مينوت، ديريها سورتو بيكونوا زعما هكا جاوك دي زانفيتي وما عرفتيش ديري، هذه تعاونك تعمر لك لو بلا وتعمر لك لا طابل. هذا مكان. وبغيت نقول لكم الشيلات ان شاء الله هذا العام يدخل علينا بالخير، ويدخل علينا ان شاء الله كيما نقولوا يدخل علينا من التلميذ لا فامي لونتوراج، ومن نخرج واحد ما ينقص. انا توجور نتمنى كيما كون ما يدخل عليا العام الجاي ان شاء الله نقول ما يجي هذا العام يفوت حتى واحد ما ينقص من العائله تاعي، من لا بتيت فامي اما غراند فامي، هذا هو البلوز امبورطون. ابري موراها لا سونتي ان شاء الله، كل واحد ان شاء الله يشد له في صحته وصحه لي بارون تاعه وصحه لا فامي تاعه. ابري الشيء الاخر دراهم صوالح هذوك ماشي هما لي بلوز امبورطون، هادوك جايين ربي داينا رزقنا. دروك من كملت الدجاج خدته في الفور، دروك خليته يطيب. دروك غادي نوجد لا صالاد غادي ندير صالاد تاع شوفير كرم، غسلته قطعته غسلته بيان سور. وغادي ندير له الصوالح اللي راهم عندي، غادي ندير له باتي دو فولاي، غادي ندير له لي كورنيشون قطعتهم، نزيد له هذا فرomاج كامامبير قطعته دي وكاع قطعتهم اون دي، وزدت نزيد معاه الرمان يجي بنين هكا، رمان مع سلطه اي بيان سور مايز الطون والمايونيز، ما غاديش نكثر المايونيز. وثاني ندير لها صدق الخل فينيغر بليس الملح. هادو هما الصوالح. فاسون ديري اللي عندك، سلطه تاع كروم هذه هي ديري اللي عندك. انا هادو صدق كانوا عندي ابار الباتي دو فولا ما كانش عندي شريته، مي رومان كان عندي، كورنيشا كان عندي، دوكا كانوا عندي. زدت شي غير الباتي دو فولاي. وغادي ندير نخلط بيان سور كلشي الضربه الاولى، غادي نخلط كلشي، نخلط كاع في رحبه. غادي نبداو هاهي نخلط كاع وتجي بنينه بزاف. انا يبغوا هذه بزاف نديرها لهم، هاهي سورتو في رمضان يدمروا هذه بزاف في رمضان. ما غاديش ندير روما، غادي نخلي شويه باش نزوق هذه شويه باش فوق الرش من بغي نحط السلطه
قبل ما ندير الزيت والخل كلشي ندور نخلط غايه باش يتخلطوا غايه صدق الصوالح يتخلطوا لي بيان. عاد كنزيد ندير مايونيز وندير طون وندير الزيت والتو هكا تخلط. فاصون الي على فوا بون مي اوسي فيها بزاف فيتامين باسكو فيها الكروم فيها الكورنيشون فيها فيها غير الرمان وحداش فيه فوائد. اون فوا ان غاسترو هضر لي كنت عند رحت تفوت عند غاسترولوج وقال لي الرمان قال لي مليح، قال لي تشرب تاكليه مليح صدق بور ليستوما. فاصون هو فوائد تاعه بزاف الرمان. الكروم تاني مليح. غادي ندير 3 كويير تاع المايز ما نكثرش. هذه هي. دوك نزيد الطون غادي نديرها به هكا به بالزيت تاعها باش ما نديرش الزيت الاخر هكا. هذا الطون درت وحده. نزيد الخلط تاني هكا. هاد لا كونتيتي ديالك نورمالمون كونتيتي كوميم انا هادي غادي نكونسوميها في 2 جور ديالك بوغ حتى 6 بيرسون. هادي نزيد دروك ندير شويه ملح ما نكثرش الملح باسكو الفرomاج مالح. الطون تاني فيه شويه ملح. المايونيز تاني فيها الملح سيدو ما فالي با تكثري الملح. ندير المايونيز غادي ندير 1 كويير وندير بيان سور الخل نخلط وندخلها الفريجيدات تزيد تبرد. الا قلها تبرد غايه تاكل بارده خليها تبرد غايه ومن بعد كنوريكم كي غادي نديرها في الحطه. نوريكم كي جات. هاهي فيها ما بغيت ديتي واش تبغي تزيدي تبغي ديريش الطون ديري غير باتي دو فولاي. ما ديريش باتي دو فولاي ديري غير الطون. تبغي تزيدي تاني ديري دوطخ فرomاج كيما فرomاج روج ولا نتيا واش تبغي تزيدي. انا اللي كانوا عندي وزيد كما قلت لكم وزيد شريت باتي دو فولاي باسكو انا نبغي بزاف باتي دو فولاي في السالاد. سي بون كملنا تعشينا ديباراسي. دروك حطيت لاتاي مع الكاكاو واللوز وهذه لا طارت درت هذه اختي. شكرا اختي. دينا لا طارت تاع النوفيل ديال الدار وديال ليا. ولا بغيتو لا غوسيت اللي فين نعطي قولوا لي نحطها لكم. وهذا ما كان انا مقصرين انا وماماري ونهضروا نفكروا العام كيفات ونفكروا صالح ملاح اللي فات وهذا العام وصالح ماشي ملاح. وهذا ما كان. وهنا تكون كملت لا فيديو لي في ان شاء الله تكون عجبتكم لا فيديو وان شاء الله يدخل علينا العام بالخير وبالهنا وبالصحه ان شاء الله. ونقول لكم لي في ما تنساوش ابونو على ماشين الى سي لا بروميير فوا دخلتو وعجبتكم بيان سور لا فيديو تاعي وعجبتكم لاشين. ولا بغيتو تاني تبعوني في الكونت انستغرام ديجا دي زد. وما تنسوش ديروا لي لايك وما تنسوش ديروا لي كومونتير. وهذا ما كان. نقول لكم باي باي على بروشين ان شاء الله. اي بون اني وعام سعيد.